السلام عليكم الكبيدات، اش اخباركم؟ بلاتي لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم بخير؟ المهم جيتكم بفيديو جديد الغزالات، نتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا بلايكاتكم، واللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك في القناة ويفعل الجرس باش يوصلوا كل جديد ان شاء الله. المهم الكبيدات كما كتشوفوا معايا بديت لكم الفيديو هكا، يلا خرجت من واحد التحميمه فعلى التركة، درت حمام مغربي يا خوتي، ودابا لبست حويجاتي وبقات لي غير الدريه غادي نديرها على من نتسنى واحد شوية وعاد نشف شعري. المهم لبست لبنتي، غسلت غير انا وبنتي هاد النهار. اول حاجة غادي نديرها غادي نمسح وجهي ب la crème. la crème هذا البنات عندي مفضل، هاد la crème ها كنشارك معكم كاع الكريمات اللي كنستعمل ديال هاد مرسيدس، واعر فيه ريحه كتحمق، ال qualité البنات. هانتوما سكرينيوه وقلبوا عليه في جوجل راكم غادي تلقاوه، واعر واعر بزاف. اصلا حتى ريحتو غزاله كتسطي. غادي ندهن غادي نمسح به هنايا، غير كيبقى داك البنات هذاك الكحول اللي كيبقى عندنا طايح من تحت العين غادي نمسحو صافي. ما غنديرش لوجهي حتى شي حاجة حيت دابا غنمشي نطيب العشاء دغيا وليداتي باش يتعشاو يبقاو شي شوية وينعسوا، وديك الساعة ان شاء الله يقدر الا بقى لي الوقت غادي نشارك معكم التتمة. شنو تيطلع ليا ولدي، ما بقى ليناش الوقت، غنكمل معكم التتمة ديال غدا الصباح ان شاء الله. فين غادي دهنوا ليديدات البنات، ليديدات ب la crème اليدين. هنا البنات هاد ال coiffeuse اللي حطيت عرفتي راه مازال ما قديتوش كاع، حطيت غير في واحد المجر حطيت فيه داكشي كلشي اللي عندي لتحت في واحد الشبكات، وعاد خاصني نجلس فاش غنكون غنقادو غادي نشارك معاكم. هذا البنات راه من اوريفلام هاد la crème، هانتوما ملي كنت خدامه في اوريفلام عاد ما نشري نبيع كنشري وناخذ انا، بالتالي حيدت لان لقيت راسي انا ضايعة اكثر من اللي غنخدم فيها، كنشري اكثر. شوفوا كي كتعجبني البنات هاد الدريره هادي بهاد les motifs هادو ديال بحال الموزون كيحمقون وصافي. المهم غنتسنى غير شي شوية نشوف ليا بحال هكا شعيري من بعد الريحة كتحمق. كي جاوكم الضفار مازالين شادين؟ هانتوما البنات كيصوبوا واعر، هادوك الناس د كازا هادوك اللي في البرنوصي في قصريه الطارق واعرين. شوف كيصوبوا الضفار واعرين، داك الكحل واو كيصرعوا الضفار والشفار. انا صراحة الشفار مبقيتش نصوبو من زمان، كنت كنصوبهم سمحوني كنت كنصوبهم هنا، اخر مرة صوبتهم هنا، لا اخر مرة صوبتهم في المغرب يا ربي، صوبتهم لي نيت كحلة من هادوك من افريكا وصوبتهم لي هنايا من التحت. ولكن البنات المهم انا داك جيت بيهم لهنا صوبتهم بحال اليوم، لا غد ليه كنت جيت بحالي للطاليان في الصيف، جيت لهنا وما عجبوني، جايين ثقالين على عيني، المهم ما عجبونيش وحيدتهم، درت شوية د فازلين وسديت عيني هكا وخليتهم شحال رطبتهم هكا بداك ال pellicule البلاستيك الغذائي وخليتهم وحيدتهم. ما بقيتش كندير ريسيل شفراتي كيتهزوا، يا فيا اختي ديريهم كنقول لها والو. وفصراحه فاش كنديرهم كيجيو زوينين، ولكن من بعد البنات فاش كيتحيدوا راه كاع الشفار ديالك كيطيروا معاهم. شوفوا الحنة بقات منا غير هادشي، حكيتها من هنايا ما بقاتش كرتوني. تنشوف يدي خاوية كنقول ما في راه ال bracelet ديالي، فاش كنبغي نغسل كنحيد كلشي البنات الحوالق وكلشي وصافي الكبيدات. المهم غادي ندوز ان شاء الله نصوب لهم العشاء، خليكم مع الفيديو. الا قديت ويلا كان مازال عندي الوقت وبقى بقيت à l'aise في مخي وليداتي ما مبرزطينيش، غادي نكمل معكم الفيديو. غادي نحيدو الشعر من الوجه، وخاص صراحة ربي ما عنديش شي شعر، ها ما عنديش زعما شي شعره، قلت لكم غير السيبه وصافي. ها انتم انا ما مشعراش، شفتوا ما عندي شي هنايا. عندي شوية في ال duvet هنا، غير شي شوية ما كيبانش، ولكن غادي نحيدو. خلاص انا حجباني ما كنحيدهمش هكا دايرين، غادي نصبغهم. عرفتي البنات كنت دايرة مع السيدة في نصوب ال microblading وما كتبش شحال من حاجة كنت باغا ندير. كنت باغا نمشي ناكل seafood، والله ما مشيت كليته، وقلت والله حتى غنديرو في داري، وغادي اكيد غادي نشاركو معكم ان شاء الله. المهم وشنو اخر قولي، شنو اخر؟ المهم غادي نشوف كما قلت لكم، الا قدني غنكمل معكم، ما قدنيش ما شفتوني ما شفتكم حتى الغدا ان شاء الله. وغنلاصق لكم الفيديو نديرو العناية بالبشره والروتين ديالي الصباحي كي غنفيق هكا معكم. فاش كنفيق مع ولدي باش يمشي للمدرسة غنغسلو وجهي هنا ونديرو ال vitamine C، شربوا الكولاجين الكبيدات، حيت فاش هبط المغرب قطعتهم. ولكن الصراحة ربي راه فاش بديت نستعملو كحسيت ب l'éclat في الوجه، وهما زوينين، يعني ماشي شي حاجة اللي غيعطيو، اكيد غيعطيو نتيجة. وكما قلت لكم كنت سمعت داك الدكتور كيهضر عليهم، collagène marinal و mariné و vitamine C في الصباح وريتينول بالليل، وهما اللي متبعهم. كنغسل وجهي وندير هذاك في الصباح، عشان نغسل وجهي وندير بالليل، والحمد لله. اصلا انا la peau ديالي صراحة ما عنديش فيها شي مشاكل، ولكن من الاحسن باش الكولاجين ديالنا يتحفز، باش تعطي النضارة للوجه و et cetera. يلا المهم الكبيدات خليكم مع الفيديو، bye. وهنا الكبيدات ديالي كان راجلي قال لي ويلا قديتي ديري لنا شوية ديال البصاره، ودرت له البصاره ودرت لوليداتي في خيطات ديال الدجاج مع الجناح، شويناهم في الفران وصافي. غادي نكمل معكم الفيديو ديالي. المهم الغزالات رجعت لكم، تعشاو تا وليداتي، ودابا غادي ندوز نشف شعري. اميره غير تسمعني كنشف شعري حتى هي غادي تزيد دير لي هكا راسها، زعما نشفي ليا حتى انا. المهم انا ما نقدرش البنات كاع الناس بشعري فازك ابدا، ما نقدرش. الا ناس بي فازك كيضرني راسي راسي راسي. عطيني sac باغا معاك. عرفتي البنات شحال الشعر كيطيح لي، شحال الشعر كيطيح. وقولوا لي نوضي نضراني، وقولوا لي نوضي ديري الخلطة اللي كندير اللي كنت قلت لكم عليها. راه مرة ندير. شوفوا الخلفة، شوفوا الخلفة صغيورين عندي، هادو هما اللي كيبقاو لي مطنجين في السما حيت صغيورين البنات. كنضطر ندير واحد بحال stick شريته من SHEIN باش مثلا فاش كنبغي غير نعس هكا شعري كيجي لاصق، كنضطر ندير هكا وكنصدق خارجه على شعري. اللي بغا نونو. من بعد ان شاء الله البنات غادي ندوز باش من بعد غادي نشارك معكم الوصفات اللي غادي نبقى نديروهم لشعري ان شاء الله. دابا البنات محيت حتى الرضاعة مازال كنرضع بنتي، يعني حتى هذاك سبب في التطيح ديال الشعر، وزيد على نقص الفيتامينات ولا شي حاجة، حيت الصراحة شحال هادي ما درت contrôle ديال على شي فيتامينات ولا شي حاجة، واخا كناخذ مكملات غذائية واخا هكاك ما كافياش مع على حساب الرضاعة، راكم عارفين كلشي كيتهلك في الصحة. ايوا صافي. المهم انا هنا غادي نستمر هكا البنات، راني جبت معايا ورق السدر مطحون حتى هما غادي ندير بهم ان شاء الله وصفات، وفين ما ندير شي حاجة غادي نشاركهم معكم. غير دابا البنات حيت كيكون البرد شوية كيعكز الصراحة الواحد باش ديري لشعرك شي حاجة كتبقاي باردة، واخا ديور راهم سخانين. عرفتي سخون شعري. هاتي دابا فاش الشعر سخون جاني نعس. شنو غادي ندير دابا؟ غادي ندير معكم الريتينول ونعس. صراحة ما نقدرش نكمل معكم، شوفوا عيني كي دايرة. نكمل وغادي نجيب الريتينول نصوبو معكم. انا غادا البنات نجيبو وهي تجي اميره. قلت لها يا جي بعدا نشف لك شعرك، يلا اجي نصوب لبنتي. نشف ليها ورجع معكم. نشفت ليها الشعر وهي تقول لي تشت زعما الريحة، ويلي مشات. دات ليا البنات اخت هادي كنديرها الناموسيه وداكشي ديال ال vanille، ولكن هي vanille ولكن فيها البنات بحال النسمه ديال العود، كناخذها من Primark مزيونه، حطاها هنا فوق الشميعه. ودات لي وحده اخرى ديالها، ولكن هي د الورد. قالت لي تشتشك سحابه ديال اللحم، وانا جبت لها ندير لها اميره العرب. اميره كتحمق حتى هي البنات على الريحة هكا كي تشتش. رخي هذا ماشي تشتش. اويلي علاش الشيطان. يلا هو سيري في حالكم، حنا ريحنا. عرفتي شنو البنات، حتى النعاسه عاد ندير ال rétinol حيت ما غتخلينيش. نتلاقاو من بعد. شوفوا درت هاد ال bandeau العجيب، تيجيني بحال داكشي ديال زمان، داك اللي كيديروا داك الضفيره ويدوروها هنايا. خديتهم البنات من المغرب. خديت هذا، خديت واحد في الكحل نوريكم. ما خديتش هذوك الباندات اللي كيداروا، ما عندي لاش، انا اصلا كنحملش اللي كيغسل شي حاجة ويبقاو داك الماء هابط لهم من لهنا، ما عنديش، ما نقدرش. زليخة شوف عرفتي البنات تبوقت. الكبيدات غادي نحبس معكم الفيديو هنا حيت الصراحة ما قديتش، حتى الروتين ديال ال rétinol غادي نديرو غير في الحمام باش بنتي ما تبعنيش. خليتكم على خير الى فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامة.